أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنتكلم عن تحديث جوجل أوبال. تقدر من خلال ضغطة زرار سواء من موبايلك أو جهاز الكمبيوتر بتاعك تعمل تطبيق ذكاء اصطناعي كامل في 5 دقايق. والنهاردة جاي أقول لك التحديثات اللي حصلت وهنبني تطبيقات مع بعض وأفكار كتير. زي ما أنت شايف دي كلها أفكار تقدر تبنيها من خلال جوجل أوبال. كل ده في خلال ثواني بدون أي خبرة برمجية. أنت مش محتاج تكون مبرمج، أنت بس بتكلمه بكلام اللي هو لغة الشارع بتاعتنا أو باللهجة العامية بتاعتك أيا كانت اللهجة بتاعتك، وهو يفهمك وينشئ لك بقى تطبيق تعديل صور، تطبيق يعمل لك بيزنس بروفايل، تطبيق يعمل لك مولد موسيقى، تطبيق تاني يعمل لك مولد فيديو. افكار كتيره جدا ممكن ما تكونش تخطر على بالك او على بالي تقدر تبنيها من خلاله. عشان جوجل اوبالا يا شباب ده مش مجرد شات بوت عادي او ذكاء اصطناعي بيرد عليك زي شات جي بي تي او جيميناي. جوجل اوبالا عباره عن اب بيلدر كامل بيشتغل من غير ولا سطر كود. التحديث الاخير كسر الحواجز امريكا كلها، وجوجل فتحته لاكتر من 160 دوله. الموضوع ببساطه هو عباره عن نودز زي ما انتم شايفين بنوصلها ببعضها، بتسحبها وتربطها ببعضها، تقول له انا عاوز اعمل تطبيق كذا او فكره تطبيق كذا، وهو على طول بيبدا يبني لك التطبيق ويعمل لك ورك فلو بشكل مباشر. وتختار كمان الموديل المناسب مثلا زي جيميناي 3.1 برو او نانو بنانا او نانو بنانا برو عشان يولد الصور او كمان توليد الفيديو او الموسيقى. كل حاجه تخطر على بالك. يلا بقى عشان ايه ما نضيعش وقت كتير ونبدا الفيديو. مبدئيا عشان تدخل على جوجل اوبال هسيب لك الرابط في الوصف، او ممكن تدخل على مربع البحث بتاع جوجل وتكتب جوجل اوبال وتبدا تعمل سيرش. طبعا هتلاقيه متاح في معظم الدول عشان 160 دوله اصبح متاح فيهم. يعني الموضوع بقى سهل جدا. هتدخل على اول نتيجه بحث، هتلاقي هنا مكتوب جوجل لابس. تبدا هنا تعمل ساين ان بايميل جوجل العادي بتاعك. وكمان هقول لك في الفيديو ده كمان الاستخدامات او حدود الاستخدام لكل موديل. يعني هقول لك انهي موديل هتقدر تستخدمه مجانا او اي موديل له حدود. فكل ده هتعرفه من خلال الفيديو. اول حاجه بعد كده بندوس كونفيرم. هنا في افكار كتير لو عاوز تبني زيها. زي ما انت شايف كل دي تطبيقات مصغره معموله من خلال جوجل اوبال، زي مولد الفيديو للاعلانات. يعني تديله صورة المنتج بتاعك او هو يولد لك فيديو ليها، هتلاقيه تحت اهو. تقدر تدوس عليه كده وتعمل حاجة اسمها ريميكس او تعدل عليها زي ما انت عاوز، تعمل لها ايديت زي ما انت عاوز. طبعا هو بيديك هنا الفكرة كلها اهو. تبدأ تختار اسم المنتج. تاني خطوة بتحمل له او بتقول له ايه الهدف اللي انت عاوز توصل له. بعد كده اخر حاجة بيولد لك فيديو دعائي للمنتج بتاعك. طبعا في هنا افكار تانية مثلا يعمل لك فيديو هوكس زي كده. هنا عاوز مثلا تعمل تطبيق زي ده انت عاوز تعدل عليه. اعدل عليه ازاي؟ بتدوس على كلمة ريميكس زي كده. مجرد ما دوست عليه ريميكس بيبدأ يفتح لك الصفحة دي، تبدأ تديله التعليمات اللي انت عاوزها او الحاجة اللي انت عاوز تعدلها. جميل. وبيبدأ هو يعدل لك عليها وتشتغل عليها عادي جدا. يلا نبني اول تطبيق لينا احنا. هدوس على كرييت نيو وهبني اول تطبيق انا محتاجه حرفيا عشان اعمل بيه شغل. هاجي هنا في المربع ده هديله الوصف الحاجه اللي انا عاوزها. قلت له اعمل لي تطبيق ويب بسيط يولد محتوى سوشيال ميديا كامل بالعربي او باي لغه انت عاوزها براحتك. المستخدم يكتب يختار الموضوع مثلا والمنصه اللي هو عاوزها والاسلوب بتاعه، يولد كمان صوره للموضوع. وهبدا ادوس ارسال. هو دلوقتي بيبدا يبني الورك فلو. هنشوف دلوقتي فكرته ماشيه ازاي. عاوز اقول لك اللي هو ما خدش اكتر من 10 ثواني، وده وقت قليل جدا لبناء فكرة تطبيق بالذكاء الاصطناعي. اهو الفكرة اهو كلها. هنا اول حاجة اليوزر انبوت، المستخدم هيدخل ايه، هيكتب اسم الموضوع زي ما انا قلت له. تاني حاجة يختار المنصة. تالت حاجة التون، تقدر كمان تعدل على اي حاجة انت عاوزها من هنا. شايفين تقدروا تعدلوا على اي شيء انت عاوزينه. بعد كده الجزء التاني الجينيريت، تقدر كمان تضيف اي حاجة انت عاوزها هنا.
يولد اي شيء انت عاوزه. كمان تقدر تعمل له بقى اتصال مع ايه يبدا مع ايه او ايه يشتغل مع ايه. هنا الجنريت تقدر كمان تختار الجنريت يولد بايه مثلا. عندك هنا زي ما انتم شايفين جيميناي 3 فلاش. هنا بيديك كمان تعليمات او البرومبت المستخدم وازاي تستخدمه، التون او التوبيك او الحاجات اللي انت عاوز تستخدمها. عندك هنا جيميناي 3.1 برو، عندك هنا النانو بنانا برو، عندك النانو بنانا. يعني عندك اكتر من موديل. عندك الاوديو الام يولد الصوت من خلال النص او العكس تديله الصوت مثلا لو عندك محاضرة او كده، او فويس نوت مبعوت لك وانت عاوز تلخص الحوار، فبتبعت له كمان الفويس نوت اللي انت عاوزه وبيبدا يلخص لك جوه ايه الصوت اللي بيقوله جوه او ايه ملخص الموضوع. عندك هنا الفي اي او بيولد الفيديو. عندك كمان مولد الموسيقى، تقدر تعمل مولد موسيقى الفكره بتاعتك. طيب انا هختارها زي ما هو كده، مختارها ايجنت زي ما كانت. هنا اخر حاجه بيعملها بقى اللي هي المخرجات، هنا المولد اللي بيعمله. طيب اي حاجه تقدر تعدل عليها زي ما قلت لك اهو، تقدر تعدل على اي شيء حرفيا انت عاوزه. خليني اول حاجه مثلا اختار هنا كلمه اب. انا كده خلاص عملت التطبيق بتاعي. تقدر كمان تعمل له شير لو عاوز تشيره مع اي حد انت عاوزه، تختار اني وان مثلا، اي حد مع اللينك يقدر يستخدمه. هبدا ادوس ستارت. بيقول لي اكتب موضوع البوست المطلوب، هقول له مثلا عن الصيام بما اننا في شهر رمضان المبارك. وهبدا ادوس هنا تاني الخطوه اللي بعدها بيقول لي هنا اي منصه انت عاوزها. طبعا كل دي انا التعليمات اللي انا مديها له. مثلا اقول له فيسبوك. هبدا ادوس انتر. هنا بيقول لي انت عاوز النبره بتاعت الكلام عادي، تسويقي، تعليمي، مضحك، زي ما انت عاوز. هقول له مثلا بشكل رسمي. كمان هعدل عليه خليه كمان يولد لي فيديو في الخطوه اللي بعد كده، وهبدا ادوس انتر. هنا بيبدا يولد البوست. لو دوست هنا على اديتور او تعديل، هنا زي ما انتم شايفين الورك فلو دلوقتي هو في المرحله اللي بيولد فيها جنريت سوشيال بوست، بيبدا يولد البوست. وهنا هو في المرحله دي لحد ما يخلص، وهنشوف مع بعض هو وصل لايه. يعني هو دلوقتي شغال في المرحله دي زي ما انتم شايفين الورك فلو بتاعنا شغال هنا. هيخلص ونشوف مع بعض. زي ما انتم شايفين الجمال اللي عمله. هنا ولد البوست اللي احنا عاوزينه اهو. اهو البوست بمناسبة تلك الأيام المباركة، وكتب لي محتوى البوست وكمان الهاشتاجات. ثواني يولد كمان صفحة HTML، دي آخر خطوة عشان يبقى متناسق تقدر تنسخه مرة واحدة. اهو يا شباب شايفين البوست عامل ازاي اهو. وكمان ولد الصورة مكتوب عليها باللغة العربية وكمان مناسبة للموضوع. وكمان اهو البوست، شكل البوست مكتوب ازاي، وكمان الهاشتاجات اللي انت هتستخدمها. كمان شبه البوست، شبه المنشورات بتاعت الفيسبوك. كمان عمل لي يعني لايك كومنت شير والكلام من ده نفس الشكل. طيب دلوقتي انا عاوز مثلا اخليه كمان يولد فيديو يعرف مثلا المستخدم هو الفيديو ايه، المنشور ده بيتكلم عن ايه. هاجي هنا في ايديت اللي هو يعدل الخطوات. ابدا كده اقول له انشئ فيديو مدته مثلا 8 ثواني يلخص الموضوع بتاع الفيديو ده او بتاع البوست ده باللغه العربيه او باي لغه. كمان تقدر هنا تختار الاوتبوت اللي انت عاوزه، وبعد كده بتختار الموديل اللي انت محتاجه. لكن انا هفضل ان انا اخلي الاي اي هو اللي يكمل الخطوات دي، وابدا ادوس ارسال. اهو زي ما انتم شايفين هنا شباب، لو دوست هنا شايفين انا مختار مولد الفيديو وكمان اختار الموديل اللي احنا هنستخدمه الفي اي او من جوجل. هنا طبعا زي ما قلت لكم انا اقول لكم ازاي، هنا مكتوب ان هنا ليه ليميت معين كل يوم. اي موديل اللي بقى بتختاره هنا مثلا اهو ده ملوش ليميت، جيميناي 3 فلاش او البرو ليه ليميت معين. هنا برضو هنا بيقول لك ليك ليميت في النانو بنانا. طبعا هو هنا لسه ما ضافوش النانو بنانا 2 وهيضيفوه قريب اكيد، يعني على طول بيعملوا تحديثات. الاوديو الام مولد الموسيقى كمان ليه ليميت يومي. كل حاجه اللي ليه ليميت بيكتب لك ان هو ليه ليميت. لكن ده عشان هيولد فيديو فانا هختار الفي اي او زي ما هو اختاره. اقدر اعدل اي حاجه هنا انا عاوزها حرفيا في البرومت. اقدر كمان اديله اقتراحات عشان يضيفها على البرومت من هنا من اقتراحات. هخليه يولد فيديو تاني او حاجه، دوس ستارت. خليه برضو يكتب نفس البوست، مثلا انا لو هتكلم عن الصيام وهنا اختار الفيسبوك.
نفس البوست عشان اشوف هو غير ايه معاكم برضه، عشان ايه ما غيرش وهنا اختار التون وهبدا ادوس انتر. هنا هتشوفوا بقى ان هو هنا كل حاجه بيبدا يولدها بياخد وقت شويه عشان خاطر توليد الفيديو، هياخد وقت اهو. هنا خلص كل حاجه، فاضل بس توليد الفيديو، بيكتب لك كام نسبه مئويه. كمان تقدر تعمل له بابلش او شير، انا الافضل اخليه شير عشان خاطر اقدر استخدمه في اي وقت. كمان تقدر تقفل الريميكس او اي حد يقدر يعدل عليه ولا لا، بتختار من هنا. لو عاوز مش عاوز حد يعدل عليه بتقفل الاختيار ده، لو عاوز حد يعدل عليه او يضيف اي مميزات تانية عليه بتفتح الاختيار ده، بعد كده بتدوس دان. لو وصلت لحد هنا في الفيديو ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة، وقول لي ايه اكتر حاجة عجبتك او ميزة عجبتك في اوبال من جوجل، او يا ترى هو بالنسبة لك افضل ولا جوجل اي اي استوديو. الاتنين نفس الفكرة ونفس الريتم شغالين، بس هناك مفيش ورك فلو، هناك بيديك الكود، لو انت بتخلص بيديك الكود. هنا مفيش حاجة اسمها كود، هنا بيديك بس تصنيع كده، بيديك شكل الاب بس. زي ما انتم شايفين هنا خلص يا شباب. تقدر كمان تدوس هنا داونلود فايل، هيحمل لك كل الملفات اللي جوه الصفحة دي. هنا طبعا الصورة اهي، انا اصغر شوية اهي الصورة اللي عملها للبوست، وهو الفيديو. نشغل الفيديو مع بعض نسمعه. كمان نقدر نعمل له داونلود من هنا من 3 نقط. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. حاجة جميلة جدا، تقدر تولد بقى في اي فيديو في خيالك او اي محتوى في خيالك انت عاوزه. واتمنى يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم، والى اللقاء في فيديو جديد.